صباح الخير العباد الكل. ان شاء الله تكونوا لاباس، عائلتكم لاباس. ان شاء الله تكونوا قاعدين تعبيوا في وقتهم بحاجات اوتيل، بحاجات نجموا تعملوا بهم جو، حاجات يملوا لكم وقتكم بوزيتيفمون، باش ما تخليوش الحسرة الامبوزي هدية تقلقكم. ونستناكم دونك كالعادة تخلطوا عليا على اللايف باش اون ديمار لا سيونس نتاعنا. ا تو دو سويت. بونجور سلوى سيمندر. بونجور أنسة. ميرسي كامي. ما يعيشك بنتي مسكينة كل صباح تقولي ما تقعدش معانا، نحب نلعب معاك الصباح. مرحبا مرحبا. بونجور ألفا. صباح الخير سي منظر. لا مش ان بوتيت فوا، استنى شوية نتخمر توا توليو تسمعوني بالكدا. جست يمكن خاطر مازلت كي بديت نتكلم. Merci de vous inquiéter. Bonjour tout le monde. Alors, comme ça y est, vous êtes de plus en plus nombreux, donc je vais commencer à introduire شوية la séance, le temps اللي يخلطوا علينا اللي يحبوا اللي نجموا يخلطوا. Pensez à partager ou à organiser des séances vidéo pour que le maximum de personnes puissent profiter. خاطر برشا يقولوا لي ما فقناش بالفيديو ولا ما لقيناش le lien. Le sujet nous intéresse mais on arrive ما فقناش بيه. Donc voilà, il est que ça vous dit, vous pouvez le faire ou pas, c'est à vous de voir. اليوم اخترت نحكي لكم على les émotions، وان شاء الله مش باش نقلقكم برشا على خاطر انا في شخصي كي نبدا نحكي على حاجه ما نجم نحكي عليها كان ما نرجع للجناز نتاعها، يعني اصلها منين وشنو حكايتها وشنو هما لي زابروش نتاعها اكسيتيرا. دونك كان ما يقلقكمش باش نحكي لكم شويه على لي زيموسيون. مش دارس، يعني مش سو فورم دو كور والا اني نحب معناتها نعلمكم حاجه، لكن جو تروف انا ا مون سونس اللي سي اسي امبورطون ان نفهموا الحاجات، نفهموا كومون سا فونكسيون لوريجين نتاعهم، و surtout les mécanismes donc ce qui se passe à l'intérieur de nous et comment ça affecte notre quotidien, notre vie quotidienne, nos comportements, etc. Donc وقت اللي نفهموا comment ça se passe نجموا وقتها معناتها نعملوا الاناليز اللي نجموا نعملوها à notre niveau. معناتها احنا مانيش طب ومانيش بسيكياتر، مانيش بسيكوثيرابيوت، برشا حاجات معناتها مانيش هما. لكن معناتها je me documente، je me permets d'aborder certaines thématiques على خاطر خدمت عليهم في التيست دو دكتوراه نتاعي اللي هي يمكن كانت همزة الوصل بين الكارير نتاع enseignant chercheur دكتور en marketing الى واللي هو مازلت نمارس فيه الى الدومين نتاع لاكومبانيمون نتاع الكوتشينغ نتاع البروغراماسيون نيورولينغويستيك نتاع ليبنوز اريكسونيان والحكايات هذوما الكل. دونك معناتها مانيش نتطفل على المواضيع هذوما، نحاول باللي انا خدمت عليه جو بارتاج معاكم شنو الحاجات اللي نراهم يصلحونا باش نعرفوهم باش نجموا نتعاملوا مع لي زيموسيون نتاعنا. دونك علاش قلت نتعاملوا جيري؟ برشا عباد يحبوا يكونترول لوغ ايموسيون، يحب يولي ما عاتش يتنرفز، يحب يولي ما عاتش يحس روحه حزين، يحب يولي ما عاتش ينفعل اكسيتيرا. باش نشوفوا مع بعضنا اليوم اللي هو سي امبوسيبل، و heureusement d'ailleurs اللي سي امبوسيبل.
على خاطر كيما قلت لكم ديما فما حكمة في الحكاية. دونك سون بلو تاردي باش نبدا نحكي لكم على لي زيموسيون ومن بعد كيفاش on peut les aborder, comment on peut les gérer. déjà حكينا فيه الموضوع متاع شاك فوا انا نحكي على في مواضيع اخرين نقول لكم هذا تنشوفوه وقت اللي نحكيو على لي زيموسيون. لقيت روحي الكلمه هذه عاودتها برشا مرات قلت خلينا نفضوها البيع نتاع ليموسيون تعديو لحاجه اخرى. باهي alors l'émotion هي حاجه c'est une réaction physiologique معناتها une سامحوني الغداج نتاع الميزاجور بالعربي مازالت ما تحطتش. une réaction physiologique معناتها ان حاجه نحسوها في بدننا. واش معناتها réaction physiologique معناتها بيولوجيكمون؟ اش معناتها une réaction؟ معناتها فما une action قبلها صارت حاجه une action تصير عليها une réaction. دونك اللي كان نرجعوا احنا من الاول بالكل كيفاش بداو يدرسوا لي زيموسيون. نرجعوا مثلا للنظريه نتاع داروين اللي هي لا تيوري ايفولوشنيست نتاع لومانيتي اللي شخصيا انا شخصي الحقير من بلاصتو لا معناتها هو يعطيه الصحه عمل دي زيفور جي مون ايدي سور لا كيستيون. جو نو سوي با داكور معاه على خاطر بالنسبه لي الانسان جاي من سيدنا ادم ماهوش جاي من حوته والا من غبتيل. باهي بقى لابروش ديما ناخذوا منها الحاجه كي نوز انتريس اون با اوبليجي باش ناخذوها مسلمه. نجم يكون عندنا احنا ان ريكول باش ناخذوا جوست الحاجات كي نوز انتريس. داروين شو يقول ليموسيون هي سي ان انستان اللي يخلينا نسبة خير ماما يخلينا on s'adapte. مش قلنا احنا لو شانجمون هو اللي يخلينا هو اللي il garantit la survie وقت اللي فما une action de l'extérieur فما un environnement qui change احنا on doit s'adapter. Parmi les mécanismes d'adaptation هما les émotions primaires اللي هما إلا كان نعملوا الباراليل المفارقة مع التيوري متاع لي 3 سيرفو اللي احنا عنا حتى قدامي الشيما خاطر عمري لا حفظته مع اني فهمته شويه لكن عمري ما حفظته. فما 3 بارتي في السيرفو نتاعنا داكور. فما سكون ابل لو سيرفو ريبتيليان جاي من كلمه ريبتيل اللي هي دونك elle fait référence للتيوري نتاع داروين. شنو الفونكسيون نتاعو هذا؟ الفونكسيون نتاعو سامحوني باش من بعد هذا شويه سي كو ان فيت ا chaque fois qu'il est stimulé par l'environnement par حاجه في l'environnement فما un mécanisme directement qui se met en place على خاطر حكايه survie. كيما وقت اللي الانسان يعرض دب يخاف يهرب والا il se fiche ديما فما ليفيتمون والا فما معناتها يا اما نعطي على ساقيا ونهرب والا je suis crispé je suis paralysé et je panique et je ne peux plus bouger. Donc فما une réaction اللي تخلي الانسان il agit très très rapidement. Il n'a pas le temps de réfléchir. Tu regardes quelque chose qui te fait peur, ça y est, c'est دب باش ياكلك donc تهرب. T'as pas le temps de réfléchir. C'est très rapide et c'est très inconscient. Donc هو c'est اللي فيه la peur, فيه la fuite, اما فيه زاد le plaisir. Le plaisir اللي هو c'est instinctif aussi. وتنحكيو من بعد على لو رول نتاع لي زيموسيون في هذايا الكل. دونك هذا لو سيرفو ريبتيليان اللي هو الرول نتاعو سي لانستان سورفي اللي وقت اللي تدقك حاجه ديريكت تنحي يدك وقت اللي تشوف حاجه تخاف ديريكت تهرب tu comprends pas ce qui s'est passé mais inconsciemment فما حاجه اللي انستنكتيف اللي ما تتعداش حتى بال une analyse مطولة ياسر. هذاك علاش اسمه لو سيرفو ريبتيليان خاطر لي ريبتيل يمكن جو سي او بريميتيف يسميوه دايوغ قلت لكم الشيما قدامي اللي هو جوست يخلي الانسان يدافع على روحه وقت الخوف وقت الفجعه وقت الدونجي سورتو وقت اللي فما الدونجي فوالا. وزاد هو اللي يخليه يمشي للشهوات نتاعو على خاطر سي لو فوايي دو بليزير.
Le deuxième cerveau, ou la deuxième composante du cerveau, c'est le cerveau limbique. Il est le siège des émotions. كل مرة نبعدك خاطر الشيما كبير ونازل نشوف كل شيء. هذايا c'est le siège des émotions, c'est lui qui traite les émotions et وهو اللي يخلي اللي هو اللي تلهي les premiers apprentissages وبالذاكرة. Il gère ça aussi, donc il gère les émotions, mais il gère aussi les apprentissages l'oulénine et la mémoire. هوني كأنه il fait l'intermédiaire ما بين الريبتيليان والنيوكورتكس اللي هو لا تروازيام بارتي الكبيره. مش باش نتاو عليكم برشا راهو بالحكايه هذيا، جوست باش تفهموا. تنجموا تحلوا sur انترنت، راهو تحطوا في جوجل ايموشن 3 سيرفو، vous aurez toutes les informations خير من اللي انا نعطيهم لكم. انا جوست سيت اون معناتها اون ديريكسيون اللي اخترت نقدمها لكم. النيوكورتكس هو tout ce qui est cognitif، معناتها tout ce qui est mental, tout ce qui est réflexion, tout ce qui est évaluation. هو le contact، هو اللي celui qui reçoit les informations intellectuelles اللي il les traite ومن بعد تصير la connexion avec le foyer des émotions اللي هو le cerveau limbique اللي من بعد يخلينا نحسوا اللي نحسوه ونتصرفوا كما نتصرفوا. دونك شدوا بالكدا كلمه évaluation خاطر باش نعاود نرجع لها. دونك هوني les émotions عندهم كاينه باش نقولوا عندهم 3 composantes. فما une partie physiologique اللي نحسوها لداخل، فما une partie comportementale اللي تترى لبرا، مثلا وقت اللي الوجه يحمر، وقت اللي نعرقوا، وقت اللي اليد elle transpire، وقت اللي تولي عنا قلبنا يدق ولا نوليو نلهثوا. هذوما ce sont des manifestations physiologiques de l'émotion. فما une manifestation ولا une composante comportementale، نضحك والا نبكي والا نصيح والا نضرب، هذايا c'est une manifestation visible لبرا في l'environnement اللي هي donc elle engendre حاجه comportementale. بغير هدى بربي لا تعيطوا لي مدام، عيطوا لي مريم توكور من غير تيتروات يعيشكم. اي فما لا composante cognitive اللي هي باش نركزوا عليها اليوم، واللي هي نجموا نقولوا اللي هي sous notre contrôle، اللي هي نعاودوا نقولوا راهو سي l'évaluation نتاع لا situation. alors قبل ما نحكي لكم على l'approche هذيا نتاع l'évaluation، حبيت نوضح معاكم الديفيرونس ما بين كلمات احنا نستعملوهم ديما نسخيلوهم نحكيو على les émotions، لكن هما ما يرمزوش لنفس الحاجه. سيهام قالت لي سي كومبليكي. سيهام سامحني، اسكو سي لا في دو تو الموند؟ Je vais reprendre un tout petit peu et passer très rapidement. Sinon, il y a une question pour un éclaircissement. نجاوبكم عليها يا اما في اللايف يا اما في en commentaire. شوف المهم اللي نخليوها في مخاخنا اللي ليموسيون فما حاجات اللي هما يصيروا في بدننا، فما حاجات تخليونا نعملوهم، وفما حاجات نخمو فيهم باش هما يخليونا on ajuste les émotions نتاعنا. باهي alors شنو هو الفرق ما بين émotion وما بين humeur وما بين sentiment؟ l'émotion تتولد وتموت في وقتها، داكوردو، هي كالحاجه اللي نحسوها في وقتها. l'humeur سامحوني والémotion عندها déclencheur. فما علاش صارت l'humeur؟ certains chercheurs يقولوا اللي l'humeur ما عندهاش déclencheur. ماهوش رأيي، على خاطر ديما فما ديزانكراج، معناتها إلا كان أنا نخمم اللي فما اللي كي يبدا الطقس غري، عطيت ديجا ليكزامبل، وقت اللي يبدا الطقس غري انا ما نحبش الطقس الغري، دونك انا اليومور نتاعي من داخل غري تمشي مع الطقس. دونك في نظري انا ديما فما ان ديكلونشور، حتى كان شمتها ديكلونشور حاجه تسبب مع حاجه من برا هي اللي ديكلونشي الحاجه. في رأيي الخاص وهذا معناتها يخصني أنا كهو، اللي حتى إذا كان ما فماش حاجة فيزيك صارت وقتها، تنجم تكون رؤية حاجة ولا لا بيرسيبسيون تاع حاجة شفتها ذكرتك في حاجات خلتك تكون في اون هيومور معينة. شنو هو الفرق بين الهيومور والليموسيون؟ ليموسيون تتولد وتموت في وقتها، بنت الانستون، alors que
l'humeur تنجم تقعد quelques minutes, quelques heures, quelques jours. Donc elle dure dans le temps. حتى في l'intensité, l'émotion تحس الرجة معناتها تحس اللي بدن il a été secoué بالémotion اللي حسيناها. L'humeur elle est dans le calme معناتها voilà من داخل واحد ياخذ. Le sentiment c'est quoi? Le sentiment هو الإحساس اللي نحسوه من بعد l'émotion اللي تخلقوا l'émotion في وسطنا من داخل. تتذكروش قلنا l'émotion elle est visible عندها une dimension publique. شو معناتها dimension publique? L'émotion هي la phase visible نتاع l'émotion على خاطر عندها les manifestations physiologiques كما قلت لكم واحد يضحك واحد يتغشش يعبس وجهه يتسائل اللي هو le sentiment هو اللي حد ما ينجم يشوفه من البر. C'est le volet très privé نتاع l'émotion. أنا شنو هو le sentiment اللي عندي؟ donc إذا كان فهمتوا مثلا la nuance j'ai le sentiment que أما أنا مانيش قاعدة نحس في حاجة physiologique لا c'est juste une sensation une impression un sentiment de quelque chose. به كملنا من البارتي انترودكتيف اللي يمكن تقلق سيغتان فيكم لكنها مهمه بالنسبه لي انا دونك ميرسي احترموا فيا هدايا وفي نفس الوقت نعطيكم دي بيست الا كان ال فوز انتريس تنجموا تعملوا فوتر بروبر ريشيرش ما تستناوش شكون يقريكم راهو vous êtes les constructeurs de votre propre connaissance معناتها انا بيدي هوني je ne fais que vous aiguiller vers des pistes qui peuvent vous intéresser ou pas. Si ça vous intéresse, vous pouvez faire des recherches. Je vais vous challenger avec des questions, voilà, avec des thématiques أخرين اللي أنا ça m'intéresse أني نكتشفهم معاكم ونفركس ومعناتها j'approfondis les questions اللي فيهم. به alors باش نجيكم من بعد وين وصلت أنا؟ أي للحكاية نتاع ليفالواسيون. هذه هي اللي انا خدمت عليها في التيز اللي هي نحكي لكم انا كل مره كيفاش لي بونسي نتاعنا ياثروا في لي ايموشن نتاعنا ولي ايموشن ياثروا في لي كومبورتمون. شنو هو لو لين ما بين لي فالور ولي ايموشن؟ علاش القيم نتاعي علاش لي كرويونس نتاعي علاش سكي سباس دون ما تيت دونك في النيو كورتكس ياثر لي على نحسو في السيرفو لامبيك. pourquoi en fait la question à poser ماهيش pourquoi c'est comment, qu'est-ce qui se passe. Ce qui se passe, c'est que donc des chercheurs qui ont développé l'approche de l'évaluation cognitive. التقييم العقلاني والمنتال معناتها الإنسان وقت اللي يبدأ en contact مع l'environnement نتاعو ديما وهو يعمل ديما يحاول يقيم il évalue شنو قاعد يصير باش يشوف l'instinct de survie. Est-ce que ça match avec ses valeurs? Est-ce que ce qui se passe c'est ok pour lui ou pas? Est-ce que c'est dangereux? Est-ce que c'est agréable? Est-ce que c'est dans le respect de ses besoins? Est-ce que c'est dans le respect de ses valeurs? ديما وحنا نقيمو. donc شنو باش يصير هكا سيستم دانفورماسيون اللي احنا نخدمو بيه في الانفورماتيك هو كله انسبيري من السيرفو نتاعنا. شنو يصير نتلقاو لي انفورماسيون بروت on les traite brut معناتها كيما هما كيس هنايا تليفون هنايا وراق tiens voilà بربي الفقت اللي عندي نهارين وانا مانيش نحكي معاكم على لي كيستيون هذوما دونك ذكروني سيل فو بلي في اخر السيانس باش نكملكم لي كيستيون تاع التشالنج. دونك سكي سباس انا ديما نقيمو كيما انتوما قاعدين توا تتفرجوا وتسمعوا تشوفوا فيه شبيه شعرتي عامله هكايا قلقتني خاطر فما شكون يحب النظام. الكلام اللي تقول فيه اسكو قاعد نفهم فيه ولا لا؟ اسكو قاعد il m'interpelle ولا لا؟ اسكو صحيح ولا لا؟ اسكو الكلام اللي تقول فيه يساعدني ويلمني ولا لا؟ دونك ديما قاعدين نقيموا. وشنو باش يصير في التقييم هذا؟ فما سكون ابل لا congruence. La congruence وقت اللي فما un matching parfait entre ce qui se passe البرا والقيم متاعي. وقت اللي واحد يصيح عليا وانا عندي لا فالور ريسبي اللي كيفاش نعرف اللي انا جو سوي ريسبكتي واحد ما يصيحش عليا قيمت حاجه جو سوي با اوكي افيك لا سيتوياسيون. دونك شنو باش يصير؟ je vais observer une incohérence, une incongruence معناتها فماش matching
ما بين اللي صاير وما بين اللي انا بالنسبه ليا يلزمو يصير. اي دونك هوني باش تكون فما اون ايموسيون. لي زيموسيون الاولانيين اللي نحسوهم هما لي زيموسيون اللي نسميهم كونسيونت دو سوا. لي زيموسيون كونسيونت دو سوا معناتها كيفاش ال نيسيسيت اني انا عندي اون كونسيونس بروحي، ان سونس دو سوا، نعطي لروحي ان سونس، et puis une connaissance des normes sociales. كي نحكيو على les émotions conscientes de soi نحكيو على le volet social des émotions. قبيله كي حكينا على التيوري نتاع داروين elle est très individuelle. انا يلزمني je garantis ma survie. Donc stimulus danger réaction peur fuite. Fuite réaction سامحوني peur réaction fuite. هوني c'est l'évaluation de la situation كلها سوسيال، انا مع المجتمع، انا مع الانفيرونمون، انا مع السوسيتي، انا مع العباد. وباش نشوف وقت اللي واحد يقول لي كلمه قدام العباد مش كيما يقولها لي وحده راس راس انا وياه باغ اكزومبل. دونك جو في كونسيديري الحكايه بطريقه مختلفه، ولي كريتير ديفالواسيون نتاعي نتاع السيتواسيون لو كان جاني وحده وقال لي اسمع والله انت راهو عملتك الحاجه اكسيتيرا راهو مش باهي كيك، نجم ناخذها نجم نتقبلها نجم لا، لكن تقعد راسي راسو الحكايه وماهيش باش تقلقني. فما عبادي لكن فما اللي يجي يقول لك لا انت قدام العباد انت عملت، ما عادش يهمك في الكونتوني نتاعو، باش تولي مركز اكثر مع الكونتكست. وكان لي زيموسيون كونسيونت دو سوا اللي ديما اللي هما اون رابور كيما قلت لكم مع ذاتنا، لكن زاده مع الكونسيونس نتاعنا باللي نورم نتاع المجتمع نتاعنا، باش نولي نقيم في السيتواسيون كيفاش تكلم فيا قدام الاخرين. ودونك باش نحشم جو في ressentir de la honte، je vais ressentir de la colère etc. معناتها هذا هو البرانسيب نتاع ليفالواسيون اللي ديما واحنا قاعدين نشوفوا، خاطر نحبوا روحنا دون لالينيومون، نحبوا روحنا مرتاحين. دونك باش نشوفوا اسكو السيتواسيون موالمتنا ولا لا. ولي زيموسيون هما لي انديكاتور نتاع لا ساتيسفاكسيون دو نو بوزوان اي دو نو فالور. يعني ساعات واحد يبدا في غولاسيون فما المحبه، فما لا باسيون ديزون، فما لو كو دو فودر اللي ما نجمش نتنفس بلاش العبد هذاك على خاطر نحبه برشا، خاطر جو سوي افوغلي باغ سو سونتيمون سيت سensation سيت ايموسيون. اي نلقى روحي كل ما نقيم السيتواسيون لو دونجي انه يمشي عليا. دونك نرجع للحكايه نتاع ولد البارح ديما نقول اي à quel point انا جو سوي. دونك شنو قاعدين يصير l'émotion نتاعي وقتها c'est la peur de perdre cette personne et donc je vais agir بطريقه ماهيش alignée مع روحي على pour combler cette peur باش pour me rassurer. الصغير ما نعرفش انا وقت اللي امه تجي باش تخرج للخدمه هو يقوم يبكي il a besoin d'être rassuré. هذاك علاش مثلا برشا عباد يقولك تيو بالله صغير يفهم باش يفهم تي خليه تلفو لهيه وافسع. ليه لازمك تحكي معاه حتى كان هو يبكي، خاطر الدنيا هذه كلها فيها دي فرستراسيون. وقت اللي تقول له يا عزيزي نعرف اللي انت متغشش على خاطر ولا بتحب تقعد مع ماما يلزمها تمشي، وحتى انا زاده نحب نقعد معاك اما يلزمني نمشي، اما جو برومي من بعد نجي، ومن بعد كي تعودوا حاجه تعملها. et c'est comme ça qu'il commence à être rassuré et à avoir confiance في اول كونتاكت معاه اللي هو الام، ومن بعد il peut élargir ça للدنيا. دونك نرجع جست للفكره اللي لي ايموسيون هما راهم les indicateurs, سامحوني نعاود فيها، les indicateurs de satisfaction de nos besoins et de nos valeurs. اللي حبيت نقوله لكم بون قلت لكم برشا حاجات من قبل وانا نحب نقول لكم في حاجات، اما فكره من معناتها واحده من الافكار المهمه بالنسبه لي انا اللي ما فماش دي ايموسيون باهين ودي ايموسيون خايبين، مع انها في الكلاسيفيكاسيون نتاع التيوري دو ليفالواسيون كوغنيتيف اللي كنت نحكي لكم عليها، فما شكون اخترع كلمه لافيكت من كلمه افيكسيون وقرر اللي هو قسم لي ايموسيون في افيكت بوزيتيف وافيكت نيجاتيف. يعني لي ايموسيون اللي نحب اللي نعملوا بهم جو اللي يساعدونا نحبوهم ديما نفركسوا عليهم، ولي ايموسيون الاخرين كون سوبي اللي نعيشوهم بصفه علينا واللي هما ما همش فورتيمون اغريابل. الوغ انا لشنو نحب نجلب انتباهكم، تسمعوا في العرك الباب باش يتخلع الصغار اللي يتعاركوا، اللي حبيت نقوله لكم دونك بارابور او رول دي ايموسيون. راهو لي ايموسيون وقلنا احنا كل حاجه مخلوقه من عند ربي فيها حكمه.
Les émotions sont les régulateurs de notre chimie intérieure. شمعناتها؟ إذا كانت لاحظوا اللي ساعات وقت اللي واحد يبدا تعب عنده بالبيتاسيون ما يرقدش برشا في الليل يولي ستريسي يولي إيريتابل برشا انكسيو يمشي للطبيب. بالله يا مان مانيش قاعده نعطي حتى بريسكريبسيون ردوا بالكم مانيش قاعده نقول لكم امشيو خذوا دواء لا اللي يحس قلق يمشي للطبيب. انا اتملس من هذه المسؤوليه ما جوست مثلا نجم نحكي لكم على ان كا بيرسونيل اللي وقت اللي تعبت مشيت للطبيب عطاني كومبليمون اليمونتير عطاني مغنيسيوم عطاني فير كلهم دي سوبستانس اللي هما عنا الداخل في بدننا ويلزمهم يكونوا في اون دوز معينه. وقت اللي الدوزاج يتبدل البدن الكل يتفرعس. Les émotions كيف les émotions sont là pour injecter des hormones وهذا تنجموا تثبتوه معنا تعملوا une recherche sur internet تحطوا émotion sécrétion d'hormones تشوفوا لكل ايموسيون نحكي لكم شويه ومانيش طبيبه ومانيش بسيكياتر لكن جو سوي جوست اون بيرسون كوريوز اللي نحب كي نعطي انفورماسيون كون متاكده منها وانا بدي سا مونريشي. دونك مثلا جو سي لي بيرسون كي سون ستريسي كي سون طول طون ستريسي شنو يصير مثلا في الكونفينمون هذايا لو ستريس لانكسيتي لا بانيك باش يخلينا نحطوا نبداو اون غارد ديما على فو وباش تصير اون سوربرودكسيون دو كورتيزول. ليكسي نتاعو ماهوش باهي دونك الكورتيزول يجي وقت ستريس اما هو كل حاجه دوزي باهيه خاطر مثلا وقت اللي مثلا يبدا عندي كونكور ولا يبدا عندي je sais pas une surprise باش نعملها je suis excitée je suis éveillée je suis un peu stressée mais c'est un stress ماهوش خايب et donc الكورتيزول هذاك يعطيني لو بانش يعطيني لو بوش باش نجم نعمل لك الحاجه هذيك نشالنجي روحي ونعملها. لكن في كل حاجه فيها اكسي مش باهي. الدوبامين مثلا سي l'hormone de la joie نقرا فيهم خاطر كتبتهم. l'ocytocine مثلا سي l'hormone du plaisir هذاك علاش وقت اللي واحد يعمل جو بالحق يحس اللي مثلا quand il ressent du plaisir يحس بدنه يتنعوش. فما une hormone اسمها ميلاتونين باغ اكزومبل اللي هي اللي سكريتي وقت النوم واللي هي ترتاح هذاك علاش ويقولوا حتى معناتها الجير معناتها نقولوا احنا انا سميتها كانه سينها اون هرمون دو جونيس وتخلي المخ ديما فري وديما معناتها elle préserve les neurones. l'endorphine par exemple اللي هي نسميوها مورفين ناتوريل كيف هذوما كلهم حاجات كي سون سيكريتي ببدننا ربي سبحانه فما حكمه اللي à chaque fois qu'on ressent une émotion فما une sécrétion d'hormones qui vient alimenter l'équilibre نتاع الشيمي والا le déséquilibre. كل حاجه فيها excès تعطي déséquilibre. Par exemple je sais pas les gens qui sont عندهم une addiction par exemple à certaines drogues اللي هم elles sont très fortes اش معناتها une overdose في رأيي الخاص c'est une sécrétion كبيرة برشا متاع des hormones اللي البدن ما عادش ينجم يقاومها. اش معناتها une dépression c'est un manque c'est un excès في التو ولا في الدوزاج متاع certaines hormones au profit de d'autres hormones اللي هما يعطيو l'équilibre ما عادش سكريتي. وقت اللي واحد il ne sait plus être heureux il ne sait plus rire ينسى معناتها واحد حتى شيء ما يضحكو حتى شيء ما ne lui fait plaisir ما عادش قاعد لا يبرودوي لا في الدوبامين لا في الاوسيتوسين ولا شو اسمها. donc كهوني cortisol et c'est une intoxication chimique لداخل اللي تخلي العبد عنده un déséquilibre. هوني علاش حكيت على الشيمي نحب زادا نجلب انتباهكم على خاطر البارح قلت لكم اللي راني هوني je ne peux pas traiter des cas معناتها individuels واللي تبعوا لي لايف اللي كان تحبوا ولكن واحد فيكم مش هو ان شاء الله لاباس معناتها ما كان واحد فيكم يرى اللي هو في سيتوياسيون ماهيش كونفورتابل في سيتوياسيون تقلق فيه اللي il est bloqué il peut pas avancer راهو تنجموا vous faites appel à un spécialiste. قلت لكم un spécialiste de votre choix
Les spécialistes شنو هما في الدومين تاع البسيكولوجي يمكن si je peux me permettre de dire ça خاطر فماش كان لا psychologie فما le domaine de la psychiatrie اللي هو طبيب. Le psychiatre c'est un médecin qui traite donc la chimie. وبربي وبالله ويعيشكم راهو لي بسيكوباثولوجي الأمراض النفسية اللي هما موجودين ينجموا يكونوا وراثيين ينجموا يكونوا suite à un choc ينجموا يكونوا برشا حاجات. هي c'est une anomalie موجودة كيما بربي راهو واحد مريض بالدم ولا مريض بالسكر. بالله لا نحشموا باللي مالادي هذوما على خاطر بلوتو نحيو لو ديني هكا اللي احنا نشوفوا في الحاجه ونقولوا ليه كيفاش هو انا مهبول ليه واحد عنده ما نمشيوش للبسيكوبات معناتها ليه اش معناتها بسيكوبات معناتها عنده اون بسيكوباثولوجي معناتها il porte une maladie je sais pas psychiatrique psychologique en tout cas عنده une psychopathologie عنده مرض نفساني. مرض نفساني كيما مرض بدني سبحان الله. اي دونك بربي اللي يشوف الانتوراج نتاعو ولا يحس في روحو عنده ان بوتي راهو ميسالش خذوا معناتها وي باهي فما شكون قال جو ديكونساي لو ريكور او بسيكياتر. هنايا مانيش قاعده نقول حتى حد امشي للبسيكياتر قاعده نفسر في لي نيفو دانترفونس في لي ميتيي ديد ا لا بيرسون. جوست حبيت نقول اللي لي بسيكياتر سون لا d'ailleurs c'est les seuls aptes باش يعطيو à prescrire des médicaments على خاطر هما يفهموا comment équilibrer la chimie. وقت اللي واحد la chimie نتاعو elle est déséquilibrée il ne peut pas être dans la conscience de lui-même باش ينجم يتعدل une psychothérapie avec un psychothérapeute ou avec un psychologue ou éventuellement avec un coach de vie اللي هو ينجم فما زيد des interventions thérapeutiques اللي ينجم يعملهم باش باش يعاون العبد انه il va de l'avant. Bien sûr le recours systématique au psychiatre مانيش قاعده نعمل فيه بروموسيون لهذا c'est un choix très personnel. راهو معناتها rééquilibrer la chimie on peut le faire seul. مش معناتها seul مش seul يلزم une aide ولا un accompagnement على خاطر en fait مش على خاطر la seule condition c'est d'être conscient. Être conscient اللي احنا on est dans une situation اللي نجمو اللي يلزمنا نخرجوا منها. دونك هذه جوست اون بارونتيز باش نقول لكم شنو هو لو رول معناتها علاش فما cette notion de chimie اللي راهو هي الاكيليبر. دونك وقت اللي تحسوا رواحكم ستريسي برشا هذاك علاش يقول مثلا لو ريكور او سبور عمل اون اكتيفيتي فيزيك ça dégage ça dégage l'énergie les hormones خارجين يخرجوا bonjour رحمة. si هي عطيتني une information الحق انا مانيش من اهل الذكر باش نجم نقول لك ايوه الا لا. en tout cas الامراض النفسيه موجودين. تعرفوا le coaching on appelle ça la thérapie des bien portants c'est-à-dire c'est des gens qui ont plus des soucis des situations inconfortables pour les dépasser. نجمو نعاودو نرجعو معناتها كيما قلت لكم avec des interventions thérapeutiques. اما راهو ce sont des métiers qui sont complémentaires où c'est à vous de choisir selon le besoin et de vous faire orienter vers شكون اللي vous ولا العباد اللي تعرفوهم. اما جوست حبيت نقول بالله الامراض دوما راهم لهم عيب راهم حرام معناتها plutôt on les détecte mieux c'est كيف كيما mieux معناتها plutôt on détecte حالتنا احنا نبداو نحسوا في روحنا متقلقين اوكي ديريكتومون نبدا نحكي مع روحي ولا نحكي مع عبد عندي فيه ثقه باش نجم نخرج تو سكي كي مونكومبر باش نجم نخمم في حاجه جديده نجم نقدم بها. كيفاش on gère les émotions تاع alors les émotions كيما قلت لكم ce sont les indicateurs de nos besoins. أن نتحكموا فيهم c'est pas possible. كيما ليغو تذكروا قلنا ليغويزم يكون موجود il nous stimule mais مش ياخذ البلاصه الكل. على les émotions donc ce sont des mécanismes ce sont des réactions اللي يجيو systématiquement خاطر فما حاجه صارت البر خاطر فما ايفالواسيون صارت اللي قاعد يصير ماهوش اوكي معايا مع ذاتي مع القيم نتاعي مع لي بيزون نتاعي اكسيتيرا.
Alors, la première chose à faire, أول حاجة كي تحس l'émotion خليها سايبها، خليها تاخد بلاصة. وقت اللي ما تذكروا كي قلنا احنا كي نبداو في l'émotion معناتها احنا مخمرين. زايد انك تو ريزيست، مثلا اذا كان انت تنرفزت وبديت تصيح، الا كان زدت صحت خاطر انت شنو قاعد يصير، كنت منرفز على حاجه من بعد وليت منرفز على روحك اللي انت منرفز، وتزيد تو اليمونت تا كولير. وقت اللي اون ايموسيون تجي ما نحشموش منها وما نحشموش بيها. احنا لو كونترا اللي عملناه مع رواحنا ان نكونوا دون لا فيريتي ودون لوثنتيسيتي مع رواحنا. انا سمعت لي فلان، انا مثلا نقرا في الفاك ونحب نقرا لبرا، وسمعت لي فما شكون مشى للفاك اللي انا نحب عليها وانا ما نجمتش جاسور فينانسيرمون، مي بارون ما ينجموش يزاسور فينانسيرمون، مون بير الي كاتيجوريك قال لي لا، وانا في السيستيم دو كرويونس نتاعي في الاخر ما مشيتش. اي عندي حل. شنو حسيت؟ دو لا جالوزي، دو لونفي، envie معناتها الحسد، de la frustration de la colère، تنجم تكون ان ميلانج دو كل شيء. هيك نفهموا علاش ما نحشمش بروحي لكن انا غرت. هيك نقولوا الحكايات الكلام كيما هو. ليه ما نغيرش؟ انا ليه نغير؟ انا ساعات نغير، اما نغير شويه ومن بعد نقول خيط مخي بك. علاش تغير؟ مش بيك قيمت الحاجه اللي انت غرت عليها وحدها كي تقوش عليها هي الوحيده، الشخص هذاك عنده كل شيء بلوس الحاجه هذيك وانت ما عندك حتى شيء والحاجه هذيك مهمه. ليه اون ريلاتيفيز كما قلنا البارح. علاش انا نتصور اللي الحاجه هذيك خاطرها مهمه بالنسبه لي انا، واحد اخر عنده وانا ما عنديش، معناتها سايي ندخل فك الدوامه نتاع وانا ما عنديش زهر وش بيه هوش عنده خير مني صح عليه نتاع صح. نو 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 مي او ميم طون سي بيان دو بوفوار لو دير. وقت اللي وحدي وقت اللي نستعرف بيه نجم نحكي، خاطر وقت اللي جاكوي ليموسيون جو لاكوي جو لا ليس فيفر، نخليها تاخد بلاصتها، جو لوبسيرف ونسميها. كي نسميها باش نتقلق، اما باش نجم من نحي القلق نحاول نفهم. واحنا هنايا في السيرفو لامبيك قلنا لو سياج دي ايموسيون، نطلع للانتيليكت، نطلع للنيو كورتكس. كيفاش عملت في مخي باش نحس ليموسيون هذي؟ شنية الحكايه اللي حكيتها لروحي؟ دونك وقت اللي نعاود نخرج من روحي ونشوف قل خييت اش بك خممتك هيك باهي، اون ني با دون لا كولبابيليتي، باهي صحيتني هاني عندي انا روحي الاخرى اللي تقول لي لا راهي الفكره هذيك ماهيش في محلها، ولا تنجم تكون هي في محلها لو كان تغزر لل الحكايه صغيره. اما كان تعمل زوم اوت وتشوف الاخر شنو قاعد يعيش ولا شنو ينجم يعيش وانت شنو عندك، هي في الميزان معناتها، وبرا هو عنده حاجه انت ما عندكش، شو انت قدش عندك من حاجه اخرى يمكن هو ما عندوش. اي دونك اوكي بوتيتر الحاجه هذيك ماهيش متاعي، والا مش توا، والا لعل فيها خير. جو سي با. انا متاكده مثلا اللي انا ما خرجتش نقرا، ما انا حبيت نخرج نقرا لبرا وما قريتش لبرا، متاكده اني انا قعدت في تونس باش نعرف راجلي معناتها اللي هو ما كانش يقرا عايش هوني وما كانش باش يقرا اصلا في الفاك اللي انا نقرا فيها معاه. انا بور موا جو لي هي هكا جو فونكسيون، جو لي لي سيني دو ديستان اي تبعت الديستان. اي والله بالحق معناتها في الاخر سيتي اون كرويونس اي سا سي كونكريتيزي. بالنسبه لي ما مشيتش على خاطر ما صارتليش الحاجه هذيك، على خاطر فما حاجه اخرى احلى. البارح جوست معناتها فما ان اكزامبل حبيت نقوله على لي سيتوياسيون مثلا انكونفورتابل، اي سي اون مانيير دو جيري لي ايموسيون. وقت اللي انا باغ اكزامبل ما عنديش صغير، عندي 6 سنين و7 سنين و10 سنين معارس وما عنديش صغير ولا حتى عامين ولا عباد يعني وقتاش ميكو فماش حويجه مي كاسكو تو تنفو معناتها عيب حتى من العيب عيب معناتها. خاطر كي سامحوني معناتها لا حياء في الدين اللي كان تمشي بالسؤال التالي معناتها باش يسالك حاجه اللي هي ما تجيش معناتها. دونك وقت اللي انا ما عنديش صغير كما قلت لكم كيفاش رانا احنا خير من عباد، واخي في سيتوياسيون بالنسبه لنا احنا اخي من عباد على خاطر هما عندهم حاجات احنا نحبوا عليهم وهما موجودين عندهم. لكن في نفس الوقت اذا كان انا هي كلمه كان حرام، لو كان لا، اما ميساج جو في مافونتوري ونقول باهي انا اليوم ما عنديش صغير، لو كان انا نجيب صغير، لو كان انا نحبل وما نخلطش بيه اتيرم يموت لي
وانا ربي ما عطانيش القوه باش نستحمل هذا. لو كان انا نحبل ونجيب صغير نولدو ويموت عن فايس اللطف معناتها لا يوري حتى حد، ما لكن نحكي في حاجات اللي نجموا اللي هما صايرين، وانا ربي ما نجمش نستحمل هذا. لكن نجيب صغير يعيش شويه ويمرض وجو لو بير وهو صغير، وانا ربي يعرف اللي انا ما نجمش نستحمل هذا. لو كان انا نحبل ونجيب صغير، ونجيب صغير عنده اون انومالي، عنده اون مالادي، وانا ربي يعرف اللي انا ما نستحملش هذا. يعني راهو لي سيناريو اللي نعيشوا فيه احسن سيناريو ربي كاتبهولنا. دونك وقت اللي comment gérer les émotions c'est en gérant les idées نتاعنا. وقت اللي انت تخرج وتاخذ فكره اخرى تقول تيان والله والله مشيره الاخرى فينالمون سي با اوسي مال معناتها وعلاش. اي دونك يولي ان ابرونتيساج. المره الاولى كي نشوف واحد عنده حاجه نحبها نغير، المره الثانيه كي نشوف واحد عنده حاجه ونحكي سي ان ابرونتيساج. مش خاطر نحكي مع روحي المره الاولانيه معناتها سي انا بديت، لا، حتى تولي بشويه بشويه اون اتيتود، وتولي في بلاصه نقعد جمعه وانا نغزل، نقعد من بعد 5 أيام، ومن بعد نقعد 3 أيام، ومن بعد نقعد نهار، ومن بعد نقعد 5 سوايع، حتى يولي لو ميكانيزم انكونسيون ديريكتومون. تو تو ريكادر ديريكتومون، تلقى تعطي لروحك الفرصه باش تقول ترى هذه لا، ترى نشوفها مشيره هذه اي انا هي الفيرسيون اللي تساعدني باش نحس روحي محلاني. on a le choix, on a cette ما celui qui est dans la flexibilité باش يعطي اكثر معاني واكثر ويشوف الحاجه من دي زونغل ديفيرون، هو اكثر واحد ينجم يتعامل ويتعايش مع لي زيموسيون تاعو. الي دي جو قولها باهي انت البارتي هذيا قالت لي انت باش تتنرفز، ترى كان نشوف هو تعدى ما قاليش صباح خير، اذا شخص نال عظيم يتعدى قدامي وما يقوليش صباح خير، ما ماك دو ريسبي ولا ما يحشمش بيه وعليه واللي تحب انت الكل. لو كان انا نخرج شويه من روحي، خاطر احنا هنا كيس كون اون تران دو فير لي ايموسيون يجيونا وقت اللي اون برون تو دون مانيير بيرسونيل. احنا لو موا جو معناتها كل شيء اللي قاعد يصير في الدنيا هذيا راهو قاعد يصير يا اما لصالحي والا كونتري. يعني كان صبت المطر اليوم، شفتوا ربي حق عطا خير اليوم ان شاء الله ربي يرحمنا، برشا مطر. اذا كان ثبت المطر لا شماتة فيا المطر، خاطر انا كنت عامله بروشينغ وباش نخرج هكاكا يا اخي كان يصبك القطرتين ما شعري باش يظهر على حقيقته باش نخرج كالعفشه. نحكي على روحي خاطر الناس بحكي نقوم تقولش عليه ممشوط، تقولش عليه حتى صبيبعي في بريز. دونك دوكو وقت اللي ناخذ كل شيء موجه لينا سي نورمال اللي باش نقعد ديما نتغشش. في نفس الوقت هون اللي كنقولوا احنا لا انا مش ايغويست، انا هذه قمه الايغويزم، قمه الاناء في عظمتها كما قال المتنبي. انا التي كيف هي ديما ننساها، تنلقاها لكم والله خاطر انت تعجبني على الاخر. نعرفش كانت نجم تخرج بالعربي في البيسي ولا لا، حسيت تو كنت ذكرت نقولها لكم. الاناء نتاعي في الابهه نتاعها. انت قلت لي نعرفش انا البروف ما جاش شماته فيا، اي اكزاكتومون لي جون سوسيبتيبل. الماكله حاره ما عنديش زهر تقول عمل بالعاني، واحد جاي مخر شماته فيا، كل شيء بور ما جو. ليه راهو كل كيما انت عندك حياتك وعندك لي كونترانت نتاعك وعندك واحد اخر عنده كيف زاده، ما تو با سوبوزي اللي كل شيء يلزم يكون مسطر وكادغي كيما انت تحب. دونك جيري سي ايموسيون ماهوش انه واحد اللي غني انه يولي نحب ما عادش نتنرفز، ما تنجمش، يلزمك شويه كورتيزول في بدنك يا حبيبي، سينو تولي ديما شيخ because I get high. قال لي non tu peux pas, il te faut de tout. كيما في الماكلة عندك غوسيت فيها des ingrédients يلزم كل شيء تنحي un ingrédient ça marche pas, ça le fait pas. Donc gérer ses émotions c'est d'abord تكون في علاقة سليمة مسالمة معاهم. tu leur permets d'exister. صحيت ميرسي هيفا، أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمع شعري من به صمم. Bien sûr لازم نحطوها في الكونتكست نتاعها، c'est pas le moment d'en parler. Merci beaucoup.
دونك يلزمنا نحسوا كل شيء. كما قلت لكم الخايب ان الاحساس ليموسيون هذيا يكون ديما ريبيتيتيف دو مانيير اللي يعطينا ان سوردوزاج des hormones اللي هما sécrétées par l'émotion هذيا. et du coup نوليو في حالة ماهيش مش convenable لينا احنا للآخرين. سامحوني اسمعت كلماتي مش شعري. ميرسي إكرام. أنا je vois qu'il faut pas se comparer aux autres mais peut-être nos émotions par rapport للحاجة اللي نحبها وما عنديش c'est-à-dire pas de l'envie mais plutôt une recherche de plus pour moi. Je suis tout à fait d'accord معاك. أنا عطيت un exemple où les exemples peuvent être très variés. خاطر احنا قلنا l'évaluation نعملوها على l'image اللي عنا على رواحنا وعلى l'image اللي نحبوا الآخرين يشوفوها. وديما نحب ولا نكره قلنا certaines émotions هما sont par rapport à certains standards sociaux. C'était un exemple, je suis tout à fait d'accord. Se comparer aux autres n'avance en rien. Mais peut-être c'est un exemple carrément personnel. معناتها اللي كنت أنا نجم voilà نقول شبيه الآخر اللي capable de faire وأنا لا. حتى حليت المشكلة باش أنا نهار من نهارات قررت لي أنا نجم je me permets باش نعمل اللايف هذا معاكم par exemple. D'accord معناتها c'était un exemple. الصعوبة الكل غادي لازمك تلقى الطريقة اللي تناسبك. ما عرفتش معناتها. c'est du narcissisme جملة. اي وقت اللي دونك on accepte nos émotions on accepte اللي احنا عندنا les émotions هذوما الكل فينا كيما ليغو اللي هو الانترفاس مع الاخرين اللي يخلينا زيد نحطوا كلي ميكانيزم انكونسيون تاعنا اللي يخليونا نحسوا نفس ليموسيون اللي حسيناها وقت الكرياسيون وقت اللي صارت البليسيور وقت اللي احنا on a mis en place le mécanisme هذاك inconscient اللي ولا ديما يتعاود. دونك الحكايه وما فيها ان بون نقول الحكايه وما فيها كي نخرجوا من سيتوياسيون اول حاجه نعملوها اش معناتها كي نخرجوا من سيتوياسيون يعني une fois l'orage passé une fois l'émotion elle s'est calmée. ما قلنا احنا l'émotion بنت اللحظه elle est instantanée elle meurt aussitôt qu'elle naît. C'est quelque chose de physiologique. فما une intensité نحسوها في بدننا ومن بعد il y a un relâchement elle disparaît. أما اللي يقعد ce qui a été imprimé في بدننا les pensées اللي زادوا اللي تكونوا ولا زادوا ولاو renforcés خاطر زدنا اقتنعنا بهم وزاد le sentiment اللي حكينا عليه et puis le comportement اللي qu'on a adopté وقت l'émotion. bien sûr نقول انا مازلناش نكونوا دون لا كولبابيليتي. بيان سور الا هنايا مانيش نحكي على كا اكستريم معناتها كان واحد يضرب يتغشش يضرب واحد يقتلو نو معناتها. مي اذا كان عملت اون رياكسيون صحت على عبد جو سي با قلت كلام جارح عملت اون رياكسيون ما تعجبش اول حاجه ساعه معناتها الا كان اون اي دون سيت اوثنتيسيتي دون سيت فيريتي مع رواحنا أنا نحلو سيتوياسيون. وي أنا حسيت ليموسيون هذيا وي عملت هكايا انكونسيامون على خاطر ما عادش أنا جيتي بلو أو كوموند كون جو طوني دون ليموسيونيل اون اي اون مود بيلوتاج اوتوماتيك احنا ما عادش نتحكموا في حد شيء. لكن كي نجم نطلع على نيو كورتكس انا نجم نطلع على الاناليز نتاع سيتوياسيون وقتها نقول معناتها جو في دي ليان بوسيبل. شنو هو اللي خلاني نتنرفز شنو اللي خلاني نحس مش عليه نرفز راهو حتى حد ما ينرفزنا احنا اللي نفهموه هو اللي نرفزنا. دونك اش معناتها نفهموه اللي نقيموه بارابور لي ستاندار نتاعنا لي ستاندار نتاعنا اكل بوين فليكسيبل اكل بوين نجم نلعب انا باش نجم نحكي لروحي حكايه مختلفه باش ما عادش نغشش روحي. معناتها عندي لو شوا واحد يصيح واحد في الشارع ما نعرفوش يتعدى نتعدى انا بالكرهبه خليني قصت عليه يخرج لي كلمه قد هكايا اوكي انا جو سي كو جو سوي با الكلمه هذيك معناتها انا نعرف روحي ماتنون لوي انا ما نتنرفزش. فما شكون الي فيجي يتغشش يحشم وجهه يحمر تجيه العبره يحس لانجستيس كيفاش يخليني يعرفني يسب فيه اكسيتيرا. انا نقول مسكين معناتها سام في غير مسكين ولا مسكينه معناتها جو بو الي تري لوان
مسكين شنو عايش في حياته، ولا شنو هي السيتواسيون اللي عايشها وقتها اللي تخليه ستريسي، اللي اول واحد يسخايل وقص عليه سبه. مسكين شنو هي علاقته مع مرته، مسكين شنو هي علاقته مع الانوثه، مع المراه، مع لو فيمينا. نجم نسرح معناتها. سا ديبون انا شنو اكلني ننقز قبل ما نجوج، نحط روحي شويه في البلاصه الاخر. بيان سور ما نجمش نكون في بلاصتو، لكن نجم avec un peu d'empathie je peux imaginer des scénarios. اوكي مسكين peut-être que lui il est stressé et que ما حاجتوش بحتى اوبستاكل، واول اوبستاكل هذاك اش تعلم، هذاك اش يعرف يعمل، هذاك اش يعرف يقول وقت اللي يتنرفز. ماهوش contre toi، هو il est en train de te parler de lui. هذاك علاش معناتها apprendre à gérer et apprivoiser ses émotions يعلمنا زادا on apprivoise les autres à travers leurs émotions. نوليو نجمو نقول انا نسمعوا اللي ما تقالش ونقراو اللي ما تكتبش، على خاطر اوكي دونك تولي تنجم tu peux être dans l'empathie نتاع l'émotion نتاعو. donc je vois que tu es dans cette émotion. qu'est-ce qui se passe، شنو اللي قلقك، شنو اللي خليك تحس هدايا، شنو اللي انا نجم نكون عملته ولا قلته pour éclaircir les choses. قد نجم يكون هو فهم حاجه اللي هي ما كانتش المقصوده، يولي فما ان كونفلي، ان كونفلي يتبناو عليه كان دي كونفلي اكبر، على خاطر اكل غوسنتيمون اللي يتخلق من السيتواسيون الاولانيه يولي اون كوش سور اون كوش. دونك وقت اللي تصير اون سيتواسيون ما عجبتكمش على خاطر حسيتوا اون ايموسيون وتصرفتوا بطريقه ما تحبوهاش، وكل مره تقول ما عادش باش نعمل on ne m'y reprendra plus et on recommence. on est multi-récidiviste. ديما نعاودوا علاش؟ على خاطر ما قعدناش مع رواحنا، خاطر ما حللناش الوضعيه، على خاطر ما فهمناش شنو اللي خلانا، شنو qu'est-ce qui s'est passé dans notre intériorité في les mécanismes نتاعنا اللي خلينا نحسوا الاحساس هذاك، باش من بعد من غير ما نفيقوا نتصرفوا نفس التصرف اللي هو ليي للإيموسيون هذيك. نتغشش نضرب، نتغش على ولدي نضربه، نتغش على ولدي نضربه، ينرفزني هو ينرفزني ولدي قال لي ليه نضربه، طيح حاجه نضربه. هذاك نعرف يعني كل ما نحس اون كولير ولا اون انجستيس نضرب، هي انا ما عادش يساعدني. دونك الا كان نعطي تفسير اخر للي كومبورتمون تاع الصغير، راه صغير كي يعمل حاجه مش يعمل فيها ينرفز فيك ولا يدكك عليك ولا جست باش يفدك، نو. وكي تضربو راك انت تتفرهد ماكش تربي فيه، دونك il ne comprendra jamais. تقول انت ما عادش هكاك عملت هكاكا هكاكا جو سي با سكو سي سكو فو دير هكاكا، مش هكاكا نعملو. دونك ما تقولوش زادا كيفاش تعمل، دونك يقعد هو ديما يعمل في نفس الحاجه وانت تحس في نفس l'émotion وتتصرف معاه بنفس الطريقه. اذا كان on se pose, on accueille cette émotion et on essaie de comprendre son origine كيفاش وصلنا، et نسمي هذا vraiment de la responsabilité de ses propres émotions. إلا كان نجمو نقبلوا ونتقبلوا فكرة اللي راهو مش لاخر ينرفز فينا، مش لاخر يفرح فينا، مش لاخر يستريسي فينا. وي ماما نخدم عزيزتي، قريبا نكمل هاني ميرسي. وقت اللي نفهم سكي سو باس وسورتو نتقبل كما قلت لكم فكرة أني عندي مسؤولية في اللي نفهم فيه ومسؤولية في اللي نحس فيه، نجم وقتها معناتها هذه هي الحكاية الكل في الفلكسيبيليتي، أني نخرج من السيتواسيون. تذكروا كاللي نبدأ أنا في وسط سيتواسيون دون ليموسيون، نخرج من السيتواسيون نشوف روحي في وسط لاسين ونشوف بالضبط كيسكي سي باسي، باش نجم نحاول نحلل او رالونتي pour voir وين نجم نلقى تفسير مختلف. une fois لقيت تفسير مختلف je teste est-ce que التفسير هذايا يعطيني une émotion plus sereine. non نعاود نزيد نفركس qu'est-ce qui peut m'amener à avoir un sentiment ولا une émotion اللي هي ترتاحني اليوم. donc gérer ces émotions c'est pas les opprimer. مش واحد يولي ما عادش يحب يتنرفز، خاطر ما قلت لكم اشاك فوا كون ريزيست مع حاجه كل ما احنا نكبش كل ما هي تكبش، احنا نشدو صحيح وهي تزيد elle s'intensifie تزيد تقوى. donc lâcher prise encore
lâcher prise sur l'image نتاع رواحنا. On est tout le temps en apprentissage. وإلا كان ما نستخلصوش العبر وما نستخلصوش الدروس les apprentissages نتاع كل تجربة باش نقعدوا ديما نعاودوا في نفس الغلطة ونوليو dans la culpabilité و dans un cercle vicieux كيفاش انا ما نجمش نتبدل. والله انا نحب وما نجم، نحب نبطل الدخان وما نجمش، نحب نعمل سبور وما نعملش، نحب معناتها اذا نقعد dans la culpabilité، نقعد dans le déni. نعرفش كيفاش يسميوه لو ديني بالعربي، اما اني نغمض عينيا وقت اللي نشوف حاجه ما تعجبنيش نبدل الديريكسيون نتاع عينيا ونمشي في بلاصه اخرى، ما نشوفش، لا ارى لا اسمع لا اتكلم. on est aveugle sur soi-même et on ne veut pas reconnaître اغلاطنا، on ne veut pas reconnaître اللي احنا عندنا beaucoup de responsabilité على عندنا une grande part de responsabilité في الحاجات اللي نعيشوا فيهم، اللي زاد عندنا مسؤولية كبيرة في أن نرتقيو برواحنا. ما نجموش راهو أن نرتقيو برواحنا راهو سنا غيان افواغ افيك لي ديبلوم. ساعات واحد يقول لك اوه عنده دكتوراه دولة ويتصرف هكا. لا كونيسانس نتاع لي دومين ما تعطيش لا غارونتي نتاع لو سافوار اتر اي لو سافوار فيفر، على خاطر سافوار اتر اي سافوار فيفر ça مثلا انا نسمي هذايا vivre avec soi pour pouvoir vivre ensemble avec les autres. et ensemble خاطر كي تقول les autres تبعدهم. apprendre à vivre avec soi avec ses imperfections, avec les émotions اللي يخليوك تعمل حاجات ما تعجبوكش، avec ta vie imparfaite, avec ton visage imparfait, avec ton corps imparfait, avec كلامك الامparfait, avec le cursus نتاعك الامparfait اللي هو juste c'est un ensemble d'étapes والا des pièces d'un puzzle. الانكار ميرسي لو ديني des pièces de puzzle اللي يتحطوا مع بعضهم باش يعطيو حاجه كويرونت. المهم مش انك تكون بارفي والا اني نكون بارفيت، المهم اني نكون انا كويرونت ديما انا وانا جديده، على خاطر قاعده نتاقلم. قلنا l'être il est stable mais c'est le temps qui fait le mouvement et qui est à l'origine même du changement. هي انا ديما كل يوم نكتشف في روحي، جو مادابت، نصلح في روحي، نغزر شنو هما الحاجات اللي يعجبوني في روحي ونثمنهم ونقول لروحي محليك قداش انت محليك في الحاجه هذيك. و je me félicite و ce n'est pas de l'égoïsme لا de l'égocentrisme لا حد شيء لا du narcissisme. c'est bien de reconnaître ses points forts, ses qualités, et c'est encore mieux d'être conscient de ses points de vigilance pour pouvoir les améliorer. واتنا هذاك علاش الكوتشينغ il ne pose pas la question du pourquoi. علاش انا هكا، علاش انا اليوم نحس في روحي كذا، علاش حياتي، خاطر علاش فيها une culpabilisation، فيها une culpabilisation. انت صغيرك ولا واحد ça y est il t'a pointé du doigt et toi tu es sur la défensive, tu sais pas répondre parce que tu sais pas pourquoi, tu peux pas donner d'explication. Par contre ce que le coaching amène à poser comme question c'est comment. Quand tu dis comment, tu es dans la description, tu es dans la dissociation et tu essaies de comprendre ce qui s'est passé et de hop et de mettre le doigt sur le truc, les trucs qui peuvent avoir un effet de levier على الchangement نتاعك اللي كان تبدلهم هنا. هذا اش معناتها être conscient de soi, le sens de soi. يعني انا mon moi il existe, il a toute sa place, il prend pas toute la place ولا celle des autres كيما l'ego كيما l'âme نتاعي. c'est مثلا être en harmonie، هذا l'objectif، مش être parfait. يلزمني نتنرفز على خاطر الا كان واحد il me manque de respect، يلزمني نحس نتنرفيزه والا اللي هي ليموسيون باش نجم جو réajuste، باش نفسر له فما un besoin qui n'est pas respecté dans cette relation. Je peux lui communiquer d'une manière bienveillante bien sûr اللي راهو
Je n'ai pas de problème avec lui en personne, mais là, je n'accepte pas ce comportement parce que moi, j'ai besoin de tata et je te demande d'être plus cool, plus respectueux. Aussi معناتها ces émotions اللي احنا نهربوا منهم ولي conflits اللي نهربوا منهم راهم احسن حاجه يصيرونا في حياتنا حتى كان في وقتها يقلقونا على الاخر خاطر هذوكم ce sont des possibilités d'évoluer des possibilités d'évolution des possibilités pour nous de grandir مش معناتها grandir كما قلت لكم معناتها في العمر de grandir en âme en conscience en éveil باش الواحد ينجم يكون عنده le maximum d'outils le maximum de recul باش ديما يقعد فك l'axe de temps هذاك اللي حكينا عليه مرة sur l'axe de temps باش يعيش اللحظة ومرة لبرا باش ينجم يقيم روحه من غير sur l'axe de temps خاطر باش يولي ديما في المومون بريزون وما عادش لا همو اللي صار لا همو اللي باش يصير والا ديما لبرا دونك ما نجمش حتى الى خاطر quand on est لبرا من ligne de temps on est carrément dans le détachement émotionnel ما عادش نحسو حتى شيء et ça c'est pas bon خاطر avoir du recul c'est bien mais avoir du recul ça sert pour revenir ici et maintenant et initier le changement. Je profite de ce qu'il y a, je fais ce qu'il y a à faire. باش les moments présents futurs نتاعي يكونوا محليهم حتى تجيني وقت un conflit ولا interne ولا externe باش نعاود نخرج من l'axe de temps هذاك je me dissocie pour évaluer la situation et pour avoir ce regard objectif مش subjectif خاطر subjectif ديما مش انا غلط ديما انا je suis beau ومحلاني و parfait انا ناس مليح كي امي تراكي معناتها si on n'a pas ce recul باش نقعدوا ديما احنا dans la posture de la victime ولا du persécuteur ولا du sauveur واحنا ما نعرفوش donc on est inconscient de notre inconscience et là on ne peut pas du tout évoluer ما نعرفش حتى الان سؤال انا اليوم كملت معناتها لا تيماتيك نتاع لي زيموسيون ان شاء الله نكون حكيت في حاجات اللي نجموا اللي qui vous ont parlé qui ont suscité votre curiosité اللي كنت تحبوا تعملوا des recherches وحدكم les astuces معناتها نعرف اللي c'est pas évident peut-être mais j'essaie باش معناتها sans parler معناتها sans utiliser de termes techniques pour ces outils انها تكون accessible ليكم باش تنجموا تتمارسوهم معناتها وتحاولوا تجربوهم pour un mieux être معناتها في حياتكم au quotidien juste نحب voilà كنا نذكروا مع بعضنا اخر سؤال من التشالنج سالته لكم هو اللي سيتي لا كيستيون 7 قلت لكم شنو هما الحاجات اللي تمنعكم من انكم توصلوا للوضعيه اللي حددتوها في السؤال الرابع للي خلطوا علينا اليوم اول مره يشوفوا اللايف تنجموا تشوفوا على الباج نتاعي en fait j'ai fait un challenge avec 10 questions pour accompagner avec des petites questions باش واحد يحاول يحسن شويه من الواقع نتاعو كل يوم دونك لا كيستيون اللي بعد اللي هي لا 8 كيستيون حبيتكم بارابور للحاجات اللي حددتوهم اللي هما ينجموا يكونوا دي زوبستاكل انكم تخلطوا للسيتوياسيون اللي نتوما تحلموا بها ولا السيتوياسيون اللي ماذا بيكم تخلطوا لها نحبكم تعملوا ان تابلو وتحطوا تميزوا بين les obstacles que vous avez identifiés أنا هما وإلا إلى أي مدى à quel point les obstacles que vous avez identifiés هما بالحق des obstacles وإلا vous croyez que ce sont des obstacles vous voyez la nuance est-ce que بالحق حاجات تمنعك فيزيكمون معناتها واحد يشدك يقولك ما تعملش وإلا c'est dans notre tête c'est ce qu'on croit. On croit que si on va dire à Flaine, il va dire non. Et donc, on ne le fait pas. On croit que si on va à cet entretien, on va nous rejeter. Et donc, on n'y va pas. On croit que الخدمة ما تدخل لها بالاكتاف ولا معارف. Donc, نقعد في الدار ما نفركش. نقعد نفركش كان. Qu'est-ce qui nous empêche? Est-ce que ce sont réellement des choses physiques, palpables, qui nous empêchent de faire les choses?
ou là, je vous dis, ok, ce sont en dehors de notre contrôle, ce sont des choses qui sont en dehors de notre contrôle, ou est-ce que ce sont des croyances? D'accord, c'est ça en fait la question 8. وان شاء الله اما نحاولوا تذكروني باش انا نكمل معاكم لي كيستيون الاخرين قعدوا دو كيستيون هما وسامحوني اللي لي دو سيونس يظهر لي فاتوا ما عطيتكمش لي كيستيون الاخرين يعني je me suis rattrapée. Donc j'espère que cette séance vous a été utile. C'est toujours un plaisir pour moi de venir vous rencontrer même sur la toile en virtuel, mais qui m'a à chaque fois, ça me donne beaucoup d'énergie pour le reste de ma journée. Merci d'être là. Les questions, les commentaires, ما نجمش الكل نشوفهم وقت اللايف, donc je vous promets s'il y a des questions, s'il y a des réflexions que vous partagez, je vous répondrai, Inch'Allah. Et je vous dis, Inch'Allah, à demain. N'hésitez pas à me proposer des thématiques. Déjà, pardon, une liste de thématiques. J'ai pas encore réfléchi sur celle de demain. خاطر كما قلت لكم حتى أنا نرجع les documents نتاعي ونرجع معناتها pour vous préparer quelque chose de consistant. Enfin, de consistant معناتها في ساعة نحاول نعطي le maximum. Voilà, إن شاء الله الكلكم تكونوا لاباس. ردوا بالكم على رواحكم. Merci beaucoup Souhail, merci beaucoup à tout le monde. On ne fait que réfléchir ensemble. Hein. Quand je parle, là où j'apprends et je réapprends avec vous. Et en préparant ces lives aussi, je fais énormément de recherches. Je vous remercie pour ça. Vos commentaires et vos remarques, vos questions sont aussi très pertinentes et me renvoient aussi à approfondir mes connaissances que je partage Belli Najm معاكم في les lives et demain. Donc je vous dis bonne journée. Tenez-vous bien chez vous, faites attention à vous et à très vite. À demain, Inch'Allah. Bye bye, je vous aime.